اهلين حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ بخير. اليوم ان شاء الله غادي نخرجكم معايا واحد الخريجه خفيفه وزوينه. في الصباح بعد الفجر خرجت مشيت في البحر. الصراحه كانت خريجه زوينه وواحد الهواء جميل جدا. تغير الجو، تغير النفسيه. خليكم معايا شوفوا هاد المنيظر. غزال غزال ديال الصباح. الناس كدير رياضه في هاد الصباح. صراحه انا ما درتش الرياضه، غير خرجت كنتمشى. من غادي نخرج نمشي نشرب قهيوه وداكشي. كلشي غادي تشوفوه ان شاء الله في الفيديو كامل. هذا الكورنيش ديال بحر في راس الخيمه. كان الجو الصراحه زوين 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 بزاف. انا حبيباتي دخلت للتايم هارتنز. غادي ناخد داك الفيلفيت ثريد كيف ما قلت لكم. كان خاوي مع الصباح. دابا هنا كنقلب على البلاصه فين غادي نجلس. حيت باقا دايرين التباعد. الصراحه ارتحيت من تمشيت في داك البحر وداك الجو كان زوين. انا راه درت الاوردر ديالي، طلبت ريد فيلفت و كابوتشينو. لا، هوت شوكليت هوت شوكليت. هاديك مع شنو؟ هاد الساندويتش بحال البرجر، غير هو بحال ديال البطبوط، زوين الصراحه بالفرماج. والله انا نسيت على سميتو. زوين الصراحه. كان راه سخون بزاف بزاف. صافي هنايا غادي نشرب حتى انايا. راني جالسه وهنايا كنت لابسه داك اللي خديت من اتش ام، داك لي بوط و البنطالون. نتمنى يعجبكم. يعني بينت غير شويه ديال الحوايج. صراحه زوين، حتى في اللبسه جاني كلاس وعجبني. في هنا راه كناكل داك البطيبيطه. مشات لي والله السميه، مشات لي. واش ماي فيني ولا ما عرفت بحال هكا. صافي هنا من جيت للدار. هادي في العشيه درت هادي البصاره مغربيه على حقها وطريقها.
هي حاسه الفول درت الفول. انا كنخليه على الاقل واحد 4 سوايع ولا ليله كامله في الماء من بعد ما غسلته كلشي. صافي كنديرو في الطنجره، كندير عليه الماء، الثومه، فصوص ديال الثومه شي 8، يعني تقريبا نص كيلو ديال الفول يابس مع 8 ديال فصوص الثومه، شويه الكمون، شويه المليحه، وشويه زيت البلديه، وصافي زيت زيتون. كتخليها طيب من بعد كنطحنها، كتجي زوينه. فين كطحنها كتعاودي نردها تشحر، وكتقدميها مع زيت الزيتون وهذا السودانيه والكمون، كتجي غزاله. واكيد كاين اللي كيقدمها مع البيض مسلوق ومع الخبز، ضروري الخبز مقرمل. هي كتبغي المحراج ديال المغرب، كتجي غزاله، عجباتني الصراحه. ما صورتهاش معكم للاسف، مره اخرى ان شاء الله نصورها. كتجي خطيره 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 الصراحه. صراحه انا عندي نخل على قولة المصريين، عند النفس، عندي النفس في الاكل يعني. يعني تبارك الله عليا زعما الصراحه، طباخه ماهره. باقي ان شاء الله غادي نوريكم الشهيوات وداكشي ان شاء الله. من تفعل لي القناه وداكشي ان شاء الله نوريكم كل شيء ان شاء الله يا ربي. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش ديروا اشتراك وجيم. مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. كنشكر اصدقائي القدام اللي عندي والجداد. مرحبا باي حد عندي يا ربي. الله يسهل علينا جميعا يا رب. نتمنى هذا الفلوج يكون عجبكم. وجربوا هاد البصاره زوينه، كتجي خطيره الصراحه. عرفتي انا درتها خفيفه زوينه، وهي سبحان الله العظيم البصاره وقت ما باتت بحال درتها اليوم غد الانتبات هاد كتعطي النكهه ديالها، كتجي زوينه. وهنا حبيباتي غنقول لكم مع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.